Bonjour les amis, aujourd'hui on va voir un module qui est très important اللي هو la comptabilité des groupes ou l'autre appellation اللي هي la consolidation des comptes. Donc هذا الموديل ما غادي تشوفوه غير في S5 غادي تشوفوه حتى في les masters. Donc c'est un module qui est très important وما تخافوا ما تدهشوا راه ماشي شي موديل صعيب ولا معقد. C'est au contraire, c'est un module qui est facile, il faut juste savoir la démarche. Et Inch'Allah, le reste sera très facile. Et c'est ce qu'on va voir dans cette vidéo. Je vais vous introduire le module, qu'est-ce que vous allez voir, etc. Restez branchés. Pour comprendre la comptabilité des groupes, on va commencer par un petit récap sur la comptabilité générale. C'est la mère des comptabilités. Quand vous savez la comptabilité générale, c'est pour donner une image fidèle à la situation financière de l'entreprise. هاشنو عندنا هاشنو تسلفنا هاشنو كنتسالو هاشنو كتسالونا. Chaque entreprise ملزمة دير sa propre comptabilité اللي كتمثل في 5 états de synthèse اللي كيداروا في la date d'inventaire اللي هو le bilan, le CPC, le ESG, le tableau de financement et l'éthique. Le bilan et le CPC كنتو تشوفوه في la comptabilité générale. L'état sur gestion et le tableau de financement كنتو تشوفوها في l'analyse financière. بلا شك غتكونوا دابا كاملين كتقولوا هادشي كامل وعارفين شنو علاقه لا كونطابيلتي جينيرال بلا كونطابيلتي دي جروب. بلاتي ها انا جايكم الطريق. دونك كيما سبقت قلت لكم بلي شاك انتربريز اي سونسي élaborer sa propre comptabilité générale حد الان متفاهمين. دونك الا قلت لكم عندنا ان جروبمون دونتربريز كاملين كينتساميو لنفس لو جروب، واش كل انتربريز اي سونسي فير sa propre comptabilité générale ولا غنشركوهم كاملين في une seule comptabilité générale؟ كاين اللي غايقول ليا كاملين كينتساميو لنفس لو جروب دونك غادي نديرو اون سول كونطابيليتي جينيرال، وكاين اللي غايقول ليا كل انتربريز عندها اون اكتيفيتي ديفيرونت على الاخرى دونك سي با نورمال نديرو لهم اون سول كونطابيليتي جينيرال. دونك كل وحده خصها دير ليها سا بروبر كونطابيليتي جينيرال سولون سون اكتيفيتي، وهذا الشيء اللي قال صحيح نوعا ما. دونك بور ميو كومبروندر غناخذوا واحد لو بيتي اكزامبل من الواقع باش تعرفوا كومون سا مارش. Donc, comme vous voyez, خدينا l'exemple ديال مرجان ومن لا يعرفوه واسيما والكتروبلانيت. دونك مؤخرا كيف ما كتعرفوا اسيما والكتروبلانيت ولاو ديال مرجان تابعين لمرجان. Ça veut dire comptablement ان مرجان هي la société mère, اسيما والكتروبلانيت ce sont des filiales. دابا في هذا l'exemple الا قلت لكم واش اسيما والكتروبلانيت ومرجان كل وحده كدير في لا كونطابيليتي جينيرال ديالها بوحديتها، شنو غتقولوا ليا؟ بيان سور كو وي، كل انتربريز غدير لا كونطابيليتي جينيرال ديالها بوحديتها، حيت كيف ما كتعرفوا كل انتربريز عندها لي برودوي اي لي شارج ديالها بوحديتهم مختلفين على الاخرى. هذه مثلا كتجيب لو برودوي فلان الاخرى كتجيب لو برودوي فلان دونك سي ان بو كومون دير اللوجيك باش نجمعوا هادو كاملين في اون سول كونطابيليتي جينيرال. كل انتربريز غنديروا لها لا كونطابيليتي جينيرال ديالها بوحديتها. اي هنا علاش دارت لا كونطابيليتي دي جروب، باش في الاخر غنجمعوا تو سي كونطابيليتي جينيرال دون اون سول كونطابيليتي جينيرال اللي شكون اللي كيديرها شكون اللي مسؤول عليها ماماهم اللي هي مرجان. دونك مرجان ايتون كون سوسيتي مير غادي تكون كتطبق ان كونترول على اسيما ولا الكتروبلانيت، كتحكم فيهم فحال ماماهم، كتخاف عليهم بيان سور حيت ديالها غتطبق عليهم ان كونترول، وداك الكونترول كيختلف على حسب لو بورسونتاج. مثلا تقدر تكون كتطبق على اسيما ان كونترول ديال 25% دونك تقدر تحكم فيها غير 25%، وفي الكتروبلانيت 75%. دونك هذا الاختلاف ديال لو بورسونتاج دو كونترول على لي دو فيليال كيلعب دور على لو بوفوار اللي عند مرجان على هاد لي فيليال. مثلا مرجان كتطبق ان كونترول ديال 25% على اسيما دونك ما كتحكمش فيها كومبليتوم، غير عندها واحد لو بوفوار عليها غير ديال 25% دونك ماشي عليها كامله. ونقدروا نشوفوا واحد الحاله ان مرجان تكون كتحكم في اسيما 25% و75% اللي بقات كتحكم فيها شي انتربريز واحده اخرى. وي اون بو فوار سوسي. و الكتروبلانيت قلنا كتحكم فيها مرجان 75% دونك شاده لا ماجوريتي ديال الاصوات
دونك كتحكم فيها كومبليتوم. مهم نعطيكم اون ايدي جينيرال على شنو غتشوفوا في هاد لا كونطابيليتي دي جروب. في لي زوتر سيونس ان شاء الله غنشوفوا اون ديتاي هاد لو pourcentage de contrôle, le pourcentage d'intérêt et le périmètre de consolidation, etc. Et enfin, j'aimerais vous dire qu'il n'est jamais trop tard pour bien faire. Allah يوفقكم, Allah يسهل عليكم, et à la prochaine.